والله ما طيح لك. روح تشرب الماء، لا روح تخلصني. قهوة لا تاي، قهوة موس ياه، لا تاي بالنعناع، حاجة سخونة ياه. قهوة لا تاي، حاجة سخونة ياه، قهوة موس لا تاي بالنعناع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عباس. نعم عمي ابراهيم. اروح حبيبي. هاني جاي. العب. ايش ها ها دبليتيت كولا كولا وانت غلق. الله يغلق عليك وكيف غلقتوا عليا ان شاء الله. ما تروحوش تلعبوا بعيد درك، راكم هربتوا لي المشتريه. احشموا. سبحان الله، وين ما تشرك فمك نخسر ال partie. يا فلاش صار كي نهضر انا تخسر انت. واش خسرت لحم والديك؟ راك تلعب على القهوي. لو كان جيتوا تلعبوا على الحفافه نقولوا الحفافه يا سيدي اني خسرنا في اربعة وحففنا في اربعة، ومن بعد شي يصير؟ من بعد اللحية، ومن بعد هذه اللحية نتاعك، بعد اللحية frisée مشطه، ومن بعد frisée ومشطه هذه. روح الله يداوي حالك، روح الله يداوي حالك. لا حفف روحك. خلص. انا عمي ابراهيم. كيما العادة عمي ابراهيم. ايه. بسم الله. قول له واش في problème مع الحفاف؟ الله على بلوه مسكين. وحبهم يلعبوا على الحفافه ومع القهاوي ما لعبوش. oui يعني جاي. حقك حتى لي. لا والو عمي ابراهيم من عندي. صاحبي. قهوة لا تاي. كاو كاو سخون وبنين. حاجة سخونة ياه، قهوة لا تاي، قهوة لا تاي. يا سيدي انا جينا تقلق فينا واش؟ كيفاش هذا واش هذا؟ واش؟ جبتها. يا لا جيب. نعطيها لك درك. bien sûr هاك. ها يا سيدي. قهوة لا تاي. شوف. بابا حبيبي. عمي ابراهيم. صحيت، ايش ما بيك من الزواق هذا ولا؟ ثقافة انت تسميها زواق؟ ثقافة هذه قالت ثقافة ندير بها غير باش نشيخ. ها؟ حتى انا الزواق تاعي راه نديرو بالكثير. 120 يا خويا بزاف. ساعدوك ولا عجبك نساعدوك، شحال تخليهولي؟ واشن؟ عبد الحافظ ما تنساش تروح تجيب صابون. خليني ومن بعد يشوف لينا كيفاش. ساعدوك ولا عجبك اعطيني 110 ودع. دحمان واش كاين؟ روح عيط الباب راهم قريب يلحقوا الضياف. ادخلي برك ادخلي. راني داخله روح انت برك. وعلى سعدي بوه. فتيحة واش كاين؟ قلت لي خوك يروح يعيط لباباك. ايه قلت له من قبيل وقال لي رايح. روحي نغسل الطنجره اللي فوق النار وروحي عاونيني في الحوايج. ايه قولي لي يما الضياف هادو اليوم جايين براويه. روحي نغسل النار وروحي. ما عليه. براويه ها هي وحده. قسني كلمات ليست كالكلمات. كات. اوف هذا باباك راح يهبلني. خالك وخالتك قريب يلحقوا وهو مازال يدومن. انا خالتي هادي مانيش فاهمه، ماشي عويدها تجي تفطر عندنا ولا راني غلطه؟ يا فتحه يا بنتي سجيك ما تزيديليش همك، هم باباك يكفيني. حبيتي تعرفي علاش عرفتهم الفطور؟ إيه علاش؟ على خاطر خالك راح يبد الطاكسي لباباك باش يخدم بها، وعلاش راني نجري؟ وخالي هذا ماشي قلتو عنده هنجر تاع ciment والياجور. ها هي الغافلة، باباك الطماع، خالك يحب ياكل في كل طاجين. كيفاش هذا في كل طاجين؟ يحب يقول يخدم في الدولة ويخلص، ولونغار والطاكسي زيادة. إيه. شكون هذا الغول اللي عنده 3 شهريات وطمه؟ اطمه باباك والقافز خالك. هذه عندك الحق فيها. بابا صح مطنه، mais خالي واش معناتها؟ trabendiste. اسمع ما تجيش تعاود هذه الكلمة، سمعت؟ خالك راح يجي يفطر معانا ويترافيكي لنا. يعني من الطاكسي لبابك يخدم بها. هيا طير عليا، طير روح عيط لبابك غاول. Trabendiste. كاش غبرة بخيت لك. يا عم ابراهيم، عرفتني تاع غبرة انا؟ ياك انا نبيع الشمه والدخان. شوف نحطك والله هنايا، انت قاعد نعطيك الدخان من كله، دنهين Marlboro كلش، ولا تبريكولي شوية تجيب مصروف. وعلى ما تخممش على بابك انت، نهار كامل هو قاعد هنا يلعب في الدومينو، على ما تدور له طيب قدامه وانت فريد. عمي ابراهيم فهمني. هيا كمل ابدا ان شاء الله. هي لا ما تعرف صلاح. هيا هات فلوسها قلت لك. يا روجي يا روجي ارواح يحكم الترك يحكم صح الطفلة درك نجي. قبل ما تسقسي شوفي السلعة، شوفي السلعة كيفاه دايرة. السلعة تاع الجابون شوفي تحكمي به ما على بالك. هيا شوفي شوفي. الشيخ الشيخ راهم يعيطوا لك. راه دوك نجي راه. ها روح. ما نروحش كدي العجوز لو ما تجيبوش غير ما تجيش. والله انا عاد بوك وبوها. لعب معنا الشيخ. ما عنديش لا. هاي باص. انا هيا فاتحة بنتي كملي تبقي هاد الحوايج وانا نروح نشوف خاوتك. امل هذا لاختك وجدي طابله. ايش هاد الخردة وهاد الكواع شكون قطعهم؟ هذا انت سيدي عليا. والله ما انايا شمسو. شمسو سيدي علي. شوف انت ولا شمسو غاولو ارفدوا عليا هاد الخردة غاولو دوك يجوا الضياف. هيا هاك ودي خالتك الكوزينة واسيهم. هيا غاولو هاك غاول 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 هاك روح روح. ماشي قلتي لي تروحي لعرس اليوم؟ لا لا انا ما نروحش. ما راكي وحدك مع اختك؟ ايه فريد لعبنا شوية جيتار على يسجيك. انا؟ ايه ولا لا لا. سبحان الله يجيب باك. ايه امل واش البابين بسرعة؟ فريد يهضر مع فاطمة. فريد يعطيك الصحة ملي بعتك تشيلي الخبز هذا وين جيت؟ مساء الخير خالتي زليخة. مساء الخير هيا ادخل. هاني جاي. ها ها وزعف علاش؟ كيفاش ما نزعفش؟ كنت راح ندير شطيط حجاج وفي خاطرك درت الطعام. ايوا علاش درنا طواش من قبل؟ كويس قول لي يرحم بابك. ها واش من هضره عندك مع بنت الطرابندو؟ انا نكسر ثقافة. بو على الثقافة بوه. وهذه ماشي ثقافة. هذه ثقافة تاع les voyous. ارفد الخبز وروح الكوزينة صح. في دابا عملتي مليح كي درتي الطعام نحبو انا. ها جا الشيخ. واش بيه الشيخ؟ هذا وين جيت انت؟ روح وجد روحك دوك يلحقوا الضياف. هاك دير la cuisine. ما تصبش البنان. لا مرة اخرى جبت لك زعلنا خير. نموت عليهم. هذه كيف؟ فتيحة فتيحة يما وشنو تاني؟ كملي حطي الكيسان والسرابت، انا نروح نوجد روحي. ما عليه ما عليه روحي. ما تنساش تطفي على الطعام. ايه. فريد واحد جي حل الباب وقيلا هما اللي جاو. اوه خالو صح فريد على سلام. اها صار لكم هذا راكم كامل بالكاسكيطه. لا موضة لا موضة خالد. لا موضة لا موضة. اسف فريد. لا بس واش راك واش راهي يماك؟ هذه غيبه. هاي دوك تجي. واش طبلة تاع الدخان خليفة. عند الروجي. واش بها الكاسكيطه تاعك دايرة؟ اوكي. اسمع الحاج، رد بالك يسلبحوك ولا فهمت؟ عارفك انت غير تبدا تهني ولا على بالك. والله غير توحشتك يا خالي. الله يسلمك يا فريد. واش راك مع الصحة؟ لا باس لا باس. لا الصحة باين في وجهك ولا غير و les affaires؟ Commerce يتمشى شوية. كاش ما بقاو les affaires ولا ال commerce ولا وانت اش راك تخدم؟ كاش ما بقات خدمة. انا تتفوق. ايه مازلنا في التفتيش. دحمان. ها وجا دحمان، ها كبر بسلامته. الله يسلمك يا خالتي. ويماك وين راهي راها؟ جاية. كيفاش دحمان كاش خديمه ولا دحمان يسلك راسه. الله غير في الشاطر سوا سوا. طبعا عند الروجي ها يخدم الخدمة. على سلامتكم. يسلمك. الله يسلمك. وش راكي زليخه؟ وش راكي مع الصحة؟ يسلمك. وش راك سيدي؟ الله يسلمك لاباس. وش راكي؟ الله يسلمك. هذه غيبه. لا لا يغيبك، غبنا شوية ورانا جينا. غير الجبال اللي ما يتلاقى. ايه عندك الحق. بو ربيعة نحي حيكك. ايه ندوزو لهيك نقعدوا انا وياك. روحي. الحاج والله راهو يصلي. اوه مازال العصر. هاو يخلف. الحمد لله يا رب الله يقبل. واش راك سيدي بوانا؟ الحمد لله. واش راك ربيعة؟ واش راك سي احمد؟ لاباس. مرحبا بك. الحمد لله. مرحبا بك. مرحبا بك. صح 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 صحيت صحيت صحيت. وكيفاش هذه غيبه؟ اسمح لي كنت نصلي. الله يقبل. امين امين امين. ماذا راك لاباس؟ غاية الحمد لله. ها درك هم عندك الدراري راهم كبروا ولاباس، يخدموا عليك شوية وينحيوا لك الميزيريه ان شاء الله. هادو نحيوا لنا الميزيريه هادو، واحد شاد الحيط والاخر كاع النهار هو تشنن تشنن تشنن، حسب الخدمة غادي يجي تحوس عليهم، شي هما يروح يحوس على الخدمة. يا الحاج راك شافي في وقتنا حنا. يا حسرة. نجريو الليل ونهار نحوسوا على ديك الخبزة المحانه، وين جات نخدموا ما كاش، وماذا بينا حتى النهار ما يخلصش علينا وما ندخلوش للدار حتى ندخلوا الخبزة ديالنا معنا. اسمح لي يا خالي، كي تهضر على الخدمة بكري ماهوش كيما درك، ماهوش كيف كيف. كيفاش؟ بكري الخدمة كانت تتلاوح وين تخبش تصيبها، اليوم والله تبات واقف ما تلقاها. كاينه كيف كيف. علاش ماشي كيف كيف؟ كي بكري كي درك، الخدام خدام والفنيان فنيان، وبكري كانت الحالة صعيبة ماشي كيما درك. يا ردماه ردماه كوزينه، نوض نوض كوزينه عميتها. شفت ال qualité هادو اللي كنت نحكي لك عليهم. ايه عندك الحق. شوفي يا اختي زليخة، نعم. الا تفهموا الرجال قولي ربي يفرج عليكم، ولا واش قلت الحاج؟ سوا سوا سوا. ما نسالش خيرك يا اختي ربيعة. سي احمد شتا كنت تقول لي قبيل؟ قلت لك الشبان تاع هذا الوقت يحبوا يخدموا غير شوية ويصوروا بزاف الدراهم. لا لا كنت باغي تقول لي حاجة قبيل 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 قبيل. الطاكسي، عندي طاكسي فيها compteur فيها كل شيء. الطاكسي ربحته ولا؟ لا تاع المجاهدين. او هالي المجاهدين. وانت ما درتش كوارتك؟ ما قدرتش ما قدرتش. خلو انت درت الجهاد انت؟ خالك معطوب هنا. يا قلت لي نسلم ديك الخطرة. خالك معطوب قلنا، فهمت؟ خدم الجبل يكون طاح في الجبل. خالك مجاهد. اسمع انت ما نقعدوا بالجاول. ايه برك برك. ربيعة نوضي روحي تقعدي وانا نجيب الطعام. ما عليك. بسم الله. ريح ريح. يا هذا وين تجيبي الطعام؟ يا كتشوفي ما عنديش واش غيدينا. انت بتغاوي. هيا انتوما روحوا للبيت، روحوا روحوا. كيما ما ناكلش من بعد تاكلي تشينا حنا. روحي روحي. فريد كلي من جهتك يا تفضل سي احمد تفضل. حيث انا ناكل هاي لاباس. حلوة حلوة هذه الاخرى حلوة. ذوق ذوق ذوق. ربيعة. هاو قدامي الحاجة قدامي. ذوقي هذه حلوة. ذوق. بوعلام اذا كنت شاطر وقافز راكم رايحين توليو تعوموا في الخير. كونك هاني كونك هاني، خدام خدام. سي احمد انا عمري ما بطلت، هما اللي طردوني. ما عليناش ما عليناش. شوف الطاكسي كي دير 20 و 30 كورسه في النهار نحسبوا نقولوا 2000 حتى ل 4000 ولا هاي واحد 100000. المطار الا درت 4 كورسات برك ثاني تجي فيها 100000، 100 و100 هاي تعمل 200. انا عطيني غير 60000 برك في النهار والباقي راهو كامل ليك. كونك هاني سي احمد، سيارتك ولا رزقي. الحاج انا درت واحد الوريقه عند ال notaire باش يكون واضح هكذا بيناتنا، ماذا بيا تسنيها باش نوضحوا الامور هكذا كل شيء باين. وراي الورقة الحاجة. هاو عندك يا اخي، درتو في مكتوبك. فريد علاش قالوا signer؟ هذه غير باش تكون الامور واضحة بيناتنا. بصح ما عنديش ستيلو انا. كاين حاضر السي الحاج. اتفضل. signer يا راجل وش بيك؟ signer بالعربية ولا بالفرنسيس؟ ايه signer برك. signer برك. إيه. والشيخ نجي نقرا لك. قرا لي، ما عنديش ثقة في سي احمد انا. كوزينه كوزينه، خف خف. عميتا. يا صاحبك. صحيت، مبروك علينا مبروك علينا بين زوج. بلا هذاك هو الحاج الوقت. عندك الحق. وردة مساء الخير، واش راكي؟ وحشتك. جابوك قرعة تاع إيه جابوني حالك. بعتها لي قد ما نقول الدار. رحت بعد ما عادش مسدين هذاك الصغير. لي بابا مهبول تايا. وشنو هذا؟ واش كاين؟ مساء الخير خالتي حورية. دراهم تاع سي عيسى. هات خدمناهم الصباح. هات دراهم وروح لشغلك، الله يسهلك. بقاي على خير صح. يلا بقاي على خير. يلا قلت لك روح لشغلك. اسمعي انت، جوزي لهي قدامي ومرة أخرى ما تزيدي تحلي الباب لحتى واحدة. خلي صغاري يوصلوني وانت روح شوف ذاك الراجل هذاك اللي وسيل في ال permis de conduire وغير توجدوا هيا نعطيك الكروس. كلك هاني. ها؟ كلك هاني. اقفز على روحك. مع السلامة. الله يخلف. روح روح. الله يخلف. الله يخلف. غير خلاف ابو علي. خلعت لي. ما كان والو والو. مختار. روح. مختار. يا عيسى وين؟ سي عيسى سي عيسى سي عيسى. هاو. ما تكسرش راسك ما تكسرش راسك. سي عيسى سي عيسى سي عيسى. انا نعيط انا نعيط. روح روح روح. راني رايح. روح. سي عيسى سي عيسى. هاني جاي هاني جاي. هاي فرات. واش فرات؟ سيمان جاك. صح هو الحديد كيفاش؟ الحديد فرات الحديد ما تكسرش راسك. صح غدوه الحديد. صح. واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. خير؟ رد بالك يا ولد رد بالك. سي عيسى اسمح لي شطنتك، راني محتاجك. خير. خصني permis. Permis؟ واش من permis؟ Permis تاع تاكسي. Permis place. ايه. با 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 وين رحت لي نتايا؟ با صعيب. ما قلتليش فريجيدير، ما قلتليش تلفزيون، ما قلتليش موتور، ما با با وين رحت لي يا جاري؟ وين رحت؟ Permis يا عجبه permis. ندبر عليا كي ندير انا. كي دير واش حدير بال permis انت؟ نسيبي هدا لي طاكسي نخدم على روحي. دبر عليك. هاد له طوموبيلتو، هاد له الطاكسي نتاعو وتربح هيداك تهنى. ودي راني محتاج راني محتاج يا سي عيسى. غادي ال permis غادي شبيك يا جاري غادي. وشحال شحال؟ شحال شحال؟ 750. 750. قلت لهم بزاف. هذه رسوم الطاكسي هذه 750. انا قلت لهم بزاف c'est trop بزاف. وزيد ما ندي حتى حاجة معاك ما نديش. خلصت ال printemps الاول حق السكرتيره حق هذاك اللي سيدي طالع الحابط راك تعرف راك تعرف. سي عيسى لو كان نجيب لك الامانة العشية غدوه ال permis يكون عندي. 750. 750 واش باغي ندير؟ العشية تجيبهم لي للدار. وال permis الصباح في الدار. وال permis يكون عندك الصباح في الدار. جاري ما تخممش راني هنا. عشية في الدار. الله يعطيك الصحة. شتي يا يما شتي، مادام بنادم في الدنيا كاع ما يقطعش الياس. لازم باباك يحزم على روحو يقفز، الدعوة ماشي سهلة. يما وفريد على ما يعاونوش، ياك عنده ال permis وراه فارغ شغل. كيفاش؟ ايه فريد نمدوا له طوموبيل تاع 80 مليون لعب بيها. علاش لا لا؟ روحي روحي صح. يما شتي هذاك كان ضربه حطه يا يما. شهي. هذاك خالك القافز ماشي كيما باباك. دراهم يا يما دراهم. 60,000 في النهار والله ما رانيش عارف منين راح نجيبوهم. يا خالك فهمني، نربح 200,000 نعطي 60 تبقى لي 140، شكون كيفي؟ 140,000. ايه. والله غتخدم الليل والنهار، نهار والليل، الليل والنهار، ما تصورهم. ما فهمتش ما فهمتش. وسلاكها كيفاش؟ شوف انا خممت نخدموا فيه زوج. انت في النهار وانا في الليل. كيفاش زيد انت تخدم في الليل وانا في النهار؟ نقول لك راه doublure تسمى. doublure. خالك طاح سلم في الليل، الصباح مشاهدة تاوه تاكسي، انت دوبليني في الليل، الصباح خالك يكري الناس سكنه في السكاكي، سامع؟ تالي سنيت. ها هي تاع سنية برك، سنية ريحي ريحي. شفت يا الشيخ، ربي ما في غير الخير، دوك يلزمك تقفز وتتكل على الله. ها سني سني، تعال وراها. جاب لي ربي ماكش معول تخدم ياك، دير كيما بكري، تبدا الصباح تبطل العشية. هذه ما يفهمها والو، هذه هي راحي راحي الكوزينة طيبين القهوة ولا شو دير، راحي. فتحة ريحي ريحي. كنت نقول لبابا هو يخدم في النهار وانا نخدم في الليل، تسمى كاع باش نعاون. واش تخمم؟ حتى بابا فريد يقدر يعاونك، ياك يعرف يسوق. ها ال carte grise خليها لك. ها صح ها صح، وانت مصباح الليل والنهار الليل، ها صح. باش تخلص l'assurance تاع الطوموبيل. انا نخلصها باش؟ دوك اللي طعمك تخلص لك l'essence بنوات. 140,000 نخلص كل شيء انا. يعني سنيت. الشيخ ما تسمعلوش هذاك، راه حاب يديك الحراش. ما عندك بابا، خدم خدم على روحك، والله تخدم ليه غير تولي انت المعلم عند روحك. يحفظك. وخالك يقعد يخدم عنده. ايه علاش لا لا؟ ولا وجو ما عجبك الحال ولا وانا علاه يا تخصني. انا نروح ندير الحسابات مع الروجي هذاك. هيا تحاسب. تحاسب؟ ما راك شوف فيا قاعد نحسب السلعة اللي خليتها عند الروجي، ونسيت السلعة اللي هنا نزيد نهبطها دركا. قبيلة وشكون دخل روحك مع الشيخ وتقول الحراش؟ خاطي خاطي. 25 باش تلقى وجهي. واش ما يلقى وجهي؟ حاكم. لا لا حاكم واحد باكية بيوضه ويحوس عليك. شوف ما تزيدش تدخل روحك في القهوة غادي نتحاسبوا ان شاء الله. 25 30. واش هاد الصداع هذا؟ Ce sera pas difficile. قل لي بصح بوعلام شرا مرسيدس. مرسيدس مرسيدس طوموبيل بالطبطبه كاملة مرسيدس، لكن سيبوك راه هذاك خلينا. وانت وين على بالك باللي مطبطبه؟ شفتها؟ شفتها bien sûr شفتها. كنت في جالية طلب لي permis de place ونلعب له واحد اللعبة يا لالا، واش نقول لك 700,000 déjà هادو راهم عندي ومازال الخير قدام. نسيبو ماشي قالوا حاج و retraité ولا؟ لا لا حاج حاج وحاج 3 مرات بصح مازال يترافيكي. انت واش خدمتك؟ ما تدعيناش ما تدعيناش يرحم والديك. ها كانوا بالدعايه انا تاجر. طب نوضوا هيا، في ذاك الهم هذا خير نوضوا نوضوا هيا نوضوا عليك. نوضي قلت لك نوضي نوضي نوضوا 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 وجه سيدو نوضوا. سيدو bien sûr تاجر grand تاجر. هاك شنو هذا؟ جابها لك المختار. وقتاش جابوها؟ العشية. ويرحم والديك قول له ما يزيدش يجيني لهنا للدار، الا يسحقك يحوس عليك برا. علاش؟ واش ما قال لك ولا؟ ما قال لي والو، بصح ما يجيش لهنا يدوخ لي البنات. مختار مختار صباح الخير فتيحة. صباح الخير، جبت لي قلت لك؟ شوفي الصباح كنت معاه قال لي العشية في الليل نجيبهم لك، بصح غدوة الصباح غير نجي نجيبهم لك. غدوة؟ ما تكسريش راسك، تكل عليا. سلامة. تكل عليك. اسمع يا سيدي، السلعة والحسابات هنا ماشي في الدار. سي عيسى انا قلت ما نشقيكش. انا شقيني، شقي ناس. ما فيها والو نجيك جينا نحاسبك في داركم. البورو. شتي باش؟ البورو. اصبر اصبر رد بالك. ما تكسرش راسك. ما تقوليش ما تكسرش راسك، رد بالك وخلاص. حساب العشية. العشية العشية الحساب. العشية الحساب في الدار. ايش هذا؟ يخايل على روحه. زيدوا شكون يزيد خبز وزبده؟ انايا. هاك عطي خوك. خفوا روحكم خاطر الحالة. واش مازال ما كملتوش قهوتكم؟ الحال نسيت. امال قفزي شوية. هيا نوضوا خفوا خفوا. شمسو خف ولا نخلوك؟ هيا خفي. جرو جرو راح الحال عليكم جرو. هيا يلا يلا. شوف القفله راهي معوجة. سقم سقم. انت ما نوضتينيش، قلت لك نوضيني على 7 تاع الصباح. لا لا نوضتك، الدراري ناضوا راحوا للمسجد وانت ما هنا. هيا غاول الراجل ما يستناكش. هاك شباب هاك شباب. هيا هيا. ايه هاك شباب. خلينا الله الراجل ما تلعبش فيه. خفوا. شمس الدين ازرب. داري. باباك ورا. قال فوق هذوك يجي. صح صح. روح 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 على ولادي روح. هاي الحفاف هذا جرنا له الكرسي شوف. هاكس كثر خيرك. ابراهيم ابراهيم واش كاين مع صباح ربي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ول ول ول. نهضر على تصورك برك. واش بك تكسر في راسك؟ لما راك تعلق فيها؟ يا ودي هادو مانيش نخدمهم ليك نتايا، انا نخدمهم للجيل الجديد باش ما يخرجوش بهايم كيما نتايا. حرامات يا سي ابراهيم. شو يقدر يرحم والديك؟ لا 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 لا، قلت انا لو كانت تبدا من المختار ترافانديست يبيعوا معاك شو باش ما تربح مسيرف على روحك. لو كان انت تلم ال matériel ديالك كامل وتعطيهم يبيعوهم لك تراباندو وتقلبها هذه قهوة وتضل دوم النهار كامل وانت تدخل يجي خير؟ خلاص خلاص ما قلناش يا سيدي، الله يعاونك. خير بوالا. خير خير. اروح. واش بيك؟ لا رجال واش؟ سي عيسى وين؟ ايه سناك صباح وراح. صباح ما يرقدش هذا ولا؟ هو ينوض الفجر هو. غير يجي يقول راني عند سي ابراهيم. ايه عند سي ابراهيم. ما تنساش. ما ننساش. روح. وين سي ابراهيم؟ ها بعلام. صح. السلامة. واش غير خير؟ لا غير خير سيدك باش دير لي صورة هنا باش نعلقها في الدار. واحدة أخرى صغيرة باش نعلقها في ال permis. تاع الدار نقدر نديرها لك، تاع ال permis خاطيني. معليش معليش. موافق؟ موافق. يا مرة. انت مرة راسك كذا هكذا ريح كيما راه. voilà يا قلنا ما تحركش. صور برك ما. يا بوعلام اخدم على روحك. ريح. الراجل الراجل كل ما طلب بركة ازرب. ولا خبينا هذا. هو كان يحوس عليك سي بوعلام. ولا ايه سي ابراهيم. عيط عيط. صح يا عمي عيسى. سي بوعلام سي بوعلام. هاوسك سي عيسى هاوسك. أنا شايف أنا شايف. صح. اسمح لي اسمح لي اسمح لي جبت ربي. وصارت تحرك في الدار. ها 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 ها. l'affaire تاعك تهردت يا سيدي. كيفاش تتهرد؟ اللي كنت تاكل عليه بدلوه. الجديد قال لك لازم 200,000 فرق زيادة. 200,000؟ هاتيتو من 750 يسمى رانا نحكي المليون دروك. شوفوا كان شي قليل زيد من عندي 200000 بزاف بزاف. وكيش لك هذا وكيش لك هذا؟ عرفت لك كيفاش؟ قلت لك دراهمك وسيدي زعما وفرات. لا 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 سيس لا، شوف لو كان نوجد لك هاد ال 200 هذه هاد ال permis يكون عندي ولا لا؟ D'accord. شطار شطار. شيخ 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 تعم. Et qu'elle a aimé. Un fromage blanc léger, onctueux, c'est câlin. Yoplait, origine le lait. Tu vas voir là-bas, il y a plein de poissons. شد عقل يا قلنا لكم الحبس في بيت البارابول ديروا الزين. Bon goût de chocolat, avec des vitamines et du phosphore pour donner la pêche. واش راكي تشوفي؟ دايما كيف كيف، ما تشوفوش ما تشوفوش، ها ما شفناش. كيفاش راكي تخزري فيا دروك؟ وكي ما نشوفوش ال parabole وعلاش درتها؟ درتها شوف الخبار. ولا احنا ما نعرفوش نشوفوا الخبار. قلت لي ديري ال politique. لا لا ما نديروش ال politique، ديرها وحدك انت. ديري ال politique من الفوق راح ديري ال politique. ها وشنو هذا؟ جابهم لك بوعلام. ايه هاولك احسب دراهمك ودير ال politique وحدك وشوف ال parabole وحدك. راح ديري حزب فيها وخيرها. يما يما هاي. محمد مساء الخير يا وليدي. ما قبيل وانا نستنى فيك راك محلول. راني محلول تفضلي غادي تجوني. واش نديرو فيها تحويره كبيرة اليوم؟ هذه حافلة هذه. دوره صغيرة برك. صغيرة برك. تحت ال capot كان. واش راك داير هنا والطابله؟ عند الروجي. مازال مع الروجي؟ عساس برك. شوف والله تكمل هذا غير تربح، والله نطيرك ونحطوه في راسك. نعرف شي بيه يعرف غير يعزف، غير نحوسو. حوسو حوسو. واش الشيخ؟ حويسه مالك؟ اسمع ما تعرفناش غير روح بالعقل. ها؟ ديري حزم تاعك سيدي. بصح انا بحزمه. معليش الحي خليني عندي الحزام انايا. صح. او دير contrôle. شكون؟ ال contrôleur. ها؟ هاني جاي. روح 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 روح. كارثة يا احمد. وش هذا؟ طاكسي هذه ولا بديتها طوبيس؟ لا هي واحد اختي باغي يشوف اختي المسكينة. اختك مشغولة اختك. هيا نسلهم. هيا نزلوا. هيا انا حبطنا. دابا علاه. من بعد نحكي لك. هاتي دك. خلص. هيا قال لها انا روح تروح تخدم، هيا روح صور خبزتك. على خير سي احمد. خير. الله يعطيك الصحة يا خالد، والله انت اللي تقدر له من الصباح وانا معاه. يا الشيخ يا الشيخ ما يحبش يفهم. اسمع انت روح استكلف بالدخان وشمه تاعك. خلو ياك انا وياك راسه وحده. يا وليدو. خلونا نخدموا يرحم والديك، واش تريح لي هنايا؟ وين تريح؟ على كل حال نزقوا معكم، واش نديروا؟ كيف نديروا معكم؟ تاكسي. ولا قال حيدر عمي الحاج. السلامة. بالواد. بالعقل بالعقل. حيدر عمي. وين ماشية؟ وين؟ بالواد. لا مشيت ريقي، وانتي وين؟ حيدر عمي. لا مشيت ريقي. ما تروحش. لا الحاج مين ماشي؟ لوساندي؟ الحاجة معاك؟ هيا طلعوا. طريقي. بالواد. يا ودي انا كنبغي بالواحد قانوني منها. شتي يشبعوا دراهم. روح لا يعطيك مكانة ان شاء الله، ان شاء الله يجيبها لك. ما تقلقوش كاين طاكسيات كيجيو. واش ما كانش لعبوا؟ راك عارف لا غالب. زويخة. تعرف شحال صورت اليوم مع 5 تاع المشترية؟ شحال؟ 300 دينار. 30,000. 30,000 وهذا ما خدمتش نهار كامل. ساعتين برك. ولو كان تخدم من الصباح لليل. ايه حصلها 150 180,000 ولا اكثر كاع. نوم يا الحاج. تعرف بالنسبة لخالي النهار تلقى منك 60,000 مخيطة. اش معناتها؟ لا تشوي بهذاك الدخان تاعك والشمه، فهمت؟ ما تجبد على خالك، هو ماشي طالب عندي كيما انت. شكون خالي؟ ولا دخل المحل ديالو ولا غير الدوخ. انا والله ما نبان قدامه، سقسي الحمد. خالي سير غير امك وبيك اللي ما تصيبهمش عنده. هذاك راه لا لا حكت ما تلتمعش خير. نعم. اسمع، لو كان جيتو بديت انت وخوك راكم دار راكم طوموبيلات كي الناس. تلك qualité كي دايرة. اسمع خلي بابك tranquille، اتعشى ولا ما حبيتش تتعشى روح لبيتك. واش قلت له؟ انا من قبيل ما طلبنيش ما طلبنيش. ولو كان تخدم في النهار وفي الليل. اسمع ما نركضش، نضل ندور انا. اصلي على النبي. يا نوضي نوضي نوضي. انا نقول هذيك المخلوقه لو كان لا جبتها معنا نحطوها في طريقنا. لا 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 حبيبي، انا نحترم القانون. انا المستند اللي يركب عندي السيارة اللي نتاعو حتى اللي ينزل. سيدي اسمح لنا بطينا عليك شوية. 200 سيدي علي. اش قال لي دحمن؟ خرجة. دحمن واش كاين؟ الدراهم اللي دراهم تكلمت عليهم البارح. دراهم نتاع خالك. دراهم خالي. سيدي علي اروح. راك اعطيهم له. دراهم فريد يا الشيخ. دراهم الفرينة. الفريد. ها 300,000. استنى نزيدك شوية. خلينا من هذا 300,000 10 ايام تعمل 600,000. إيه من على يومين ولا ثلاثة راني نكمل لك الباقي. لا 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 لا، الكارت اللي سنيت راهو عند البوغاطو، والبوغاطو ما يستعرف بوالو، يسيزي برك. غدوه يلزم لك تجيب لي 300 واحد اخرين. ها ولا دبر راسك. انا قلت لك لو كان ماشي مجيف يجي عندنا غدوه نكملوا لك الباقي ان شاء الله. غدوه ان شاء الله. صح. سدي قهوة لخالك. لا لا صح عليك، على بالك الحالي طبيب. خالي تحب نجيب لك لاتاي بالنعناع؟ لا لا بنتي لا، انا راني رايح. نجي معاك يا احمد استنى. تبع في خوك انت ها؟ ترى بندو. لا لا يا خالو، احنا نديرو تجارة. تجارة تجارة بلاصتك التجارة هذه. فيها دايما عطو كلبي. لا لا عطو باباك. تراباندو تراباندو هو كبير اللي trabandiste. هيا سكتنا او داير راس باباك في الفينكا ما تزيدوش انت. هو علاه يقول لي trabandiste؟ علاه؟ عنده الحق وانت ماشي trabandiste. تبان تفهم معاك هاك هنا. شوف يا سيدي راني في ودنك. سي احمد راك في بالي. شوف شوف بوعلام شوف، راهي بروسي نسيبو يوم. ما عليناش، لاش من جهة راك رايح؟ مانيش رايح منه، لا من جهتك. راني ندي واحد المشتري لباب الواد. دوك نخدمو ولا ما نخدموش؟ اسمع، غدوه راني نستناك، بالك ما تجيبش الدراهم ما؟ صح. كاع ما تخممش يا احمد، ما تخممش. السلامة. السلامة. والله ما ركبوا الحلوف. اسمع، تقعد بلا ما تغد ولا نوض روحك؟ سي ابراهيم، نقول لك صح صح، ها؟ انا تصور عندي. حبيت نربحك خبيزه برك. خبيزه في عينك ان شاء الله. صار عندك تصور؟ ايه عندي. ايه. إيه ما ربطت فيه خير. قلت لك نوض، هيا. هاني رايح. ايه. طريق نسيم والشمة، وهادو تاع المالبورو. هذيك انت بالعقل. استنى بالعقل. والله يا فريد يا خويا وتعطيني نبيع لك غير نبيع لك خير منه. وقيلا راح عليكم يا. هيا انت قلبي وجهك علينا درك. غير تداوس هذا باش تعرف تواسي. اسمع اسمع، هنا كان غير 5 باكيات، وراه الاخر. الاخر كيفتو. فاتحة صدري القهوة بنتي. أنا وجدتها لك كيما هاي. بو والله مش لا عزيز يا ستيف ماكويت كيف لي مالبورو، ها؟ انا كيف هوبر يا ربي. ولا غير طيح بهم، جيب لهم. ليش ما عنديش منين نحطها لك انا؟ منين انا نحطها لك؟ ليش انا؟ ما كانش يا خويا والله ما كان. نحيهم لي من الشر. والله زيد تعاود تشوف تمس الكار وتحطي معاهم بس. واش بك تجي في خوك؟ هاي نتكلم معاك، واش بك تجي في خوك؟ والو يا شيخ انا نعلمو في ال commerce. Commerce؟ اللي يلعب خو ال commerce يجيفو؟ تجارة. على سلامتك الشيخ. خير. نعم. رفض قشكور عليه رفض. واش بيبيع اخوك؟ فلوس؟ كيف les paquets مالبورو؟ 10000. وعلى مالبورو بتجيفو، ها؟ قول انا نعطيك 10000. الشيخ راني نربي فيه ال métier. خوك هذاك، خوك. احمد، واش كاين بيناتكم؟ كاين والو، بيناتنا حسابات برك. ما عندها كيما، كي العادة على الشمة والدخان. قول لي، ما تنجمش تسلف لي 100000 ولا 200000؟ منين؟ خالك راه مجيفني باغي يدفعنا للشرح. منين تجيبهم لي؟ واش انت يا الشيخ؟ هذا سلفهم لي مراد غير باش نتاجر، غدوه ردهم له. دخان وشمة عندك انت تجارة. هذيك سرقه. شفت الشيخ لو كان سلفت لنا الطاكسي نتاعك قبل ما تقدم نديروا بها كورسات للمروك ونجيبوا السلعة نبيعوها والله ترجع مليونير. واش قلت؟ اغلق اغلق. عنده الحق اسكت. قلت لك سرقه. او نشري الدخان عن نبيعو انا سراق انا تما. مالا انت كان راك سراق، راك تدي المشتريه تاع الحافلات. انا نخلص les impôts، انت لا. عاود عاود. نخلص les impôts، نحترم القانون. سلف لي ولا لا؟ لا ماكش باغي تسلف لي، ها؟ اما لا دبر على روحك، روح دبر على فطورك. اوين ولا حبس الخدمة شكون راه يوكل في هاد الدار؟ الشيخ عنده الحق فريد، لازمك تتبدل على حساب الوقت. شوف جارك عيسى عنده طاكسي كاريه، طابله تاع ترابندو في الروتشا، والاخرى عند المختار، ويزيد يخدم مع هذوك اللي يجيبوا الحوايج من فرنسا، ياك، ومن الولاية يجيب البالميات مدرحين يبيعهم. كاش نهار شفتو راح للحبس، وحتى مرتو تبيع وتشري. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة على جوز. سمعتي كيف تعرفي كل هاد الشيء وعمرك ما خرجتي من الدار ولا؟ شيخ الناس كاملة على بالهم غير انت. او شمس الدين. شمس عمك عيسى واش يخدم؟ ترابندو. ترابندو. واش باع لك ديك الخطرة؟ كاسكيطة. الله يلعن والديك ووالدين امك. روح. شيخ ما تقلقش، ما تقلقش، دوك نفهمك. انت نية وتحترم القانون بزاف، وليدكم هكذا 60000 هذوك باش ترضوا من خالي والله ما تقدر لهم. اما راك باغي تدفعني نسرق انت؟ نبغي لك الهلاك انايا. اسمعني، تحب تخدم بهذا الطاكسي؟ وتجيب 200000 وتمد له 60000 تاعو. شو كيفاش دير؟ اولا عمرك ما تدي اربعة من الناس على ضربه واحدة. وإذا كان جماعة ولا فاميليا؟ يعني غير احنا ما كانش فاميليا، ما كانش فاميليا في الطاكسي، كان غير مشتريه. يما كي تجي تشوفي فريد عنده الحق، الشيخ والله ما يدبر راسو في الطاكسي. اضرب بالنح دوك تشوف. deux، شوف زوج من الناس ما ترفدهمش، رفد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد، اربع كرسات. ثالثا ادي غير كرسات البعاد، المطر، شراقه، بوزريعه، تيزي وزو، بليده، بوفاريك، اللي تحب. بوسطا والجولف ما ترفدش، l'embouteillage لهنا. هذه هي الخدمة الشيخ. استنى استنى، انت راك متحقق بلي كاع الطاكسيات يخدموها؟ هذا هو القانون. صح. شوف سلف لي شوية دراهم. ما فهمت والو. تحب تسلف دراهم؟ شوف سي عيسى راه يسلف بصح بال pourcentage 100000 ب 120. صح، اما حتى هو راه تاجر. هذيك تجارة؟ خسمة يا اخي. شكون؟ الجاره تحوس على شوية في العكري. وديها لي بيسيني دوك انا. قلت لها ما عنديش. هاو التمر. عطية التمر. عطيلو. عطيلو التمر. عيسى. على بالك بلي الحوايج اللي جبتهم كامل تباعوا. يعطيك الصحة، نعرفك تسلكيها، نعرفك شاطرة، نعرفك. ولو كان تزيد تجيب لي الذهب راهم الجارات كامل يحوسوا عليه. ذهب؟ ايه. الذهب واعر الذهب، ودو عندهم الدراهم باش يشريو الذهب. وانت علاش تكسر في راسك؟ كاينين حتى اللي راهم يعاودوا له البيع. هكذا؟ صح. شكون هذا؟ الجارة تاعي رجعت. ها هو ما ظنيتش. واش يماك رجعت؟ ايه روح، واش راك تشوف فيا؟ روح جاوب. الهم هذا اللي جا. شكون اللي تهضر؟ سي بوعلام جا يحوس عليك. بوعلام؟ هيا نوضوا خملوا. شو راح تجيبي لي ديك العلاقيه تاعي وتجيبي لي robe de chambre. هيا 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 يا بنات نوضوا. هيا يلا يلا. سي بوعلام، واش سي بوعلام؟ سي بوعلام جوز. بابا صح وليدي. تفضل تفضل. واش راك لاباس؟ خير؟ واش الحوال؟ واش راك مع الصحة؟ الصحة لاباس، رانا كيما حضرتك. واش اخبارك سعيد؟ واش نقول لك يا خويا؟ هادو الناس برا هادو هردونا، دخلوا المدينة هردوها، الترافيكات والدخلات والخرجات والسرقة واللهف اللهف اللهف. سي عيسى، الناس ولاد الحلال كيما انت وانا ثاني. ما بقاوش خلاص. ما بقاوش. غير الخير غير الخير، والله غير الخير. ما لقيت من نبدا برك. ابدا بالاول. من الاول؟ ابدا بالاول. خصني 300000. حلال حلال حلال. تقول بلاد يقطع. واش يتقطع سي؟ الدخان. الدخان. قالوا لي عندك طاكسي، عندك مرسيدس، وراك تخدم، لاباس عليك. مرسيدس برك يا سي عيسى، والبداية صعيبة على بالك. شوف يا سي بوعلام، كان عندي فكرة نخرجك من الميزانية. عندك طاكسي يطلعوا فيها الناس، شيوخ، عجايز، دراري، نساء. انا عندي سلعه للبيع، نعطيها لك بيعها في الطاكسي تاعك. كيف نبيع السلعة في الطاكسي؟ واش تخمم؟ والقانون سي عيسى كي نديرو؟ كلش بالفاكتوره، كلش بالفاكتوره. لا لا بالفاكتوره راني موافق. والفايده باينة. بارك الله فيك. يعطيك الصحة. والخشيشات وين؟ غدوه بعثهم لك مع الولد. الله يعطيك الصحة. صحيت. فرات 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 فرات. هاي. والامانة؟ الامانة غدوه مع القشاش. هاي. تربح. الله يعطيك الصحة. يسلمك. السلام. يا اخي الطبايع. النعناع، اشرب واسمع المضرب يا حاجة سخونة يا لا. هبلا. صباح الخير سي فؤاد. صباح الخير. واش راك لاباس؟ لاباس. ما سحقيت ولا هنا؟ لا لا. قول لي معلمك هذا يجي ولا ما يجيش؟ سي عيسى. اي السي عيسى ولا ولي من الصباح نحوسوا عليه ما لقيناش حنا، و déjà السي عيسى ماهوش. وين الحفاف؟ شكون هذاك اللي يهضر مع المختار؟ هذا ما تعرفوش والله يا اخي، شكرا يا اخي، هذاك تاع الفوق اللي يجيب السلعة سي عيسى. ايه تلعب معايا ولا عمر المختار؟ خلاص العب العب. قول لي الطاكسي هذاك خدام؟ يخدم، تحب نعيط له؟ نعيط له. هذا بيك، والتليفون هذا يمشي؟ ما يمشيش، كسروا نهار كامل وما هي. هاو هذاك الحفاف اللي قاعد يلعب الدومين هذاك هو عنده تليفون. روح. صح. اغلق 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 اغلق. السلام عليكم. وعليكم السلام. قول لي نجيبو نعملوا تليفون عندك؟ تليفون؟ نعم. هو خاصك ما يمشيش، خاصك. صح. سلمك. ها؟ يا العب. الحمام واش انتم على روحكم ولا كيف؟ علاه واش كاين؟ يا والسيد عاوز على طاكسي، راه عيط لبابك، روح. طاكسي. شمس الدين. واش كاين؟ شمس الدين راه عيط لبابا. وينك تشوف شمس الدين؟ قلت لك ادخل، راه عيط لبابا. بالعقل بالعقل. لصقوا. ها؟ اسمع درك انت طلعت فيك عندي يا بابا. روح دابا بلاصة خدم على روحك، روح. ايوا طير هذه درك نحي الطابله تاع الدخان وندير فيها الطابله كيما انت وروح شكي. صار نشكي صح. يا شيخ. شيخ ارواح ارواح. شكاين؟ راه عندك مشتري في الطاكسي. وين؟ هذاك اللي واقف ليك. والفاليزه؟ والفاليزه نعميه. روح حوس على طاكسي. نعم طاكسي ليك. معلوم. راك libre. تفضل تفضل. وين الكمام؟ حضرة. بسم الله حضرة. اسمح لي قبل ما نقلعوا كي اسمك الله؟ سي فؤاد. سي فؤاد الله يبارك الله يبارك. قول لي سي فؤاد، عندي واحد القشيشات نتاع الاطفال وتاع النساء، شفتك انت ناس ملاح تديهم داخل من واحد اخر. شوف شوف قبل عينك هي ميزانك، ورد الخبر هاك. هذه وقيله جابالك سي عيسى. تعرف سي عيسى؟ نعم، انا اللي نجيب له السلعة هذه. انت اللي تجيب السلعة لسي عيسى اللي بديت نفهم. شوف ولا كنت موافق، عندي خدمة نطلبها منك. تدري الاولاد مع الصباح يقراو وترجعهم مع العشية، ونعطيك 200,000 في الشهر. دينار نديهم من الصباح ونروح نخدم ونرجعهم من العشية، ونعطيك 2000 دينار في الشهر. وافقت وافقت. ايوا شوف انا وسي عيسى ثقة شوية. سي عيسى لا، قلت انا السلعة اللي كنت نجيبها له ليه تستفيد منها نتايا، وعندك فريجيدير، كاين cuisinière، كاين machine à laver، كاين تلفزيونات، كاين حتى الطيارات. لا طيارات لا انا كي نطلع فيهم ندوخ. لا شوف مالا وصلني الحضرة، تعرف العنوان تاع الدار، هكذا الصباح توكل على الله. ما يكون غير خاطرك. حضره بسم الله. ترى هكذا انا جاي يا عمي ابراهيم. هو لا تاك والله غير حلو. العب العب. اغلق. هاولاص. واش نديرو معاك ندافع؟ ايه ولا كنا نحوسوا ليه ما كانش. انا عندي المشاريع. هاو بلا. عليكم. قلت لي لوساندي؟ ايه لوساندي الحاج. صح. هاكي شوفي هاد القماش باش هاكي عجبك. هادو تاع الجزائر تاع الخارج. لا ومركا ماشي تاعنا. ايه شحال يديروا؟ قيسي ومازال حنا نبيعو غير الحلال الحاج. رانا متفاهمين. طابله عندك الحمل ماشي دخلها. قلت لك خلاص انت هو responsable. هكذا باش نتفاهم. فريد فريد شوف شوف بابا كان شوف جاب السلعة روح. هيا عندي شوف مختارين. ما نخدمش عند بويك انا باش نعاود. مليح. شفع عليها. ما سرش عليه. وراك يا عمي وكان الشيخ جاب حاجة. يا واش نستنشق يا. طلع قفة. واش جبت الشيخ؟ كوزينه. شوف شوف ولا غير ترفوا الجماعة يا روج. روح بصح نقول لك حاجة، والله غير بداو كيما انا وانت هكا. ايه رحنا وكان نقفزوا نولوا بحالهم. لا لا بالعقل. لا بالعقل. روح روح ادخل. ايوه بالعقل بالعقل. ليه؟ الله يسلمك الله يسلمك. وسيب ولا بغير خير. خمسة في عينك، خمسة في عين الشيطان. شوف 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 الحسن، شوف راح يدخل معاهم للدار. روح خدم على روحك روح. فتيحة فتيحة واش هتقربي والدقديق قدام الباب؟ روحي شوفي واشنو. ياه يما اجري شوفي خويا فريد واش جاب. اجري واش كاين؟ هيا ارفد ارفد ارفد. ما دخلوش. خلينا الكارتو تاع فريجيدير حسنا به الداخلية. حيدك. هيا ارفد. حبوا يجيبوا الجيران يضربونا بعينونا. ولو ادخلوا وجدوا الكوزينة لهيك. ايوا ايه روح. يا سيدي خلينا ارفد ارفد. هذا ماشي ترموس تاع ولا تاع قهوة. بوط طمن. يا سيدي يا ربي واش الهدايا واش هني مرض شوكه. دخلي روحك انت انا. لا اسمع. حاك يما. ça va ça va خلي خلي. مرحبا بكم. مراد مراد اجي اجي نقول لك. واش خالتي زوليخ؟ مراد ما تقدرش دير لنا الخيط على parabole؟ خيط parabole؟ ايه هو التليفون اليوم ماشي لازم. ايه باش نشوفوا التلفزيون اليوم. لو لك في الخيط تاع parabole لازم نشوف شكون؟ قاسي وقاسي لازم تخلصوه. نخلصوه. وانا شكون يخلصني؟ فريد يخلصك. فريد يخلصني. ايه تعلمني تعلمني كيفاش تمشي. شو نعلمك؟ ابدا تعلمي من دوك حتى هذاك اللي. مراد يا خويا يا مراد شوف كنت فاسمه la parabole العشية والله ما ننسى لك خيرك. خلاص ياك هضرت مع يماك. شوف هيا روحي روحي. شنو تصالي؟ واش درت؟ نبرك تظهري. واش بالك؟ وخالتي زوليخه قالت لي ولدك نهضر معاك parabole. نهضر معاك انا ماشي مانيش دحمان. بالك هيا روح. هذا احمد هذا اتفاهم معايا تحت. حطوا الكرتونه. ايه دوك نهبطوا دوك نهبطوا. اسمع ايه تقدر تفكر لي وحده كيما هذه؟ تاع التلفزيون هذه. مالا تاع واش؟ راش المختار هو يدبر لك واحدة هكذا. مختار انا سحقها اليوم. إيه شوف ولا ما دبرلكش انا ناسي نجيب لك واحدة هكذا. صح صح ارفد معايا ارفد معايا الفهم. كيف هذه قادر تترفدها وحدك؟ صح مختار. صح هذا حماد. وين راح الروجي؟ راح للسبيطار عنده شغل. السبيطار؟ اه الاسطبله تاعك عندي. يعطيك الصحة. مختار قولي ما تصيبش عندك وحده كيما هذه؟ ندبر لك وحده. دبر لي. شحال؟ بصح غاليين شوية. بدي تغلي في الشربه. واش من الشربه تاعك يدير 350 هذا واش بيك؟ 350؟ 350 غاليين هذيك يا سومت. اسمع القهوة انت كل يوم تجي تخسر الخدمة هنا. روح خدم بعيد روح روح. خويا حنا كما قلنا. روح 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 هيا طير اطلق راسك هيا اطلق راسك هيا اطلق راسك. ما نزيدش نعاود لك. رايحين. البرو. ما عليه هاني جاي. اسمع من بعد اني نجيك على الصباطه. شو كما تجيش بكري راني نغلق. اني لا شي نجي. روح برك. دحمان. بصح شي طيح بيماهم. يا ولدي روح ماشي ونتفاهموا. صح. هاو جاك الروجي. الروجي هاجا. وين رحت هذا؟ السبيطار. السبيطار. هاي الطابلة. ما بعت والو. واش راح تبيع احكم؟ قهوة لا تاي. لا تاي سخون. قهوة. لا تاي. انا جينا يا سيدي. اعطيني قهوة شوف الجماعة واش يشربوا. الكريدي ما كاش. اللي حاب يشرب يخلص. انا موافق كريدي تاع. اخويا ما نزيدش ندير لما انا في صحاب ال domaine. يا ولا شوف واحد اخر يحفلك اللحم. العب يا خيرك ما مانيش عليك. هذا تاي ديالك هو هنا. جيب oui. لا لا تاي بالبوستون. ما كان لا بيستون لا والو، اللي حاب يشرب يخلص. مراد. العب روح روح. واش عمي ابراهيم قهوة ولا اتاي؟ لا قهوة ولا اتاي. كيف مخبيها نشوف قهوة هنايا. غير الخير عمي ابراهيم. شوف انا قلت لك باش دير فيها واحد المزية هكا فيها الدواء شو الله يرضى عليك وجيبوا اليوم. ها هنا ما كاش نهبط حتى لتحت. لتحت ولا فوق جيبوا برك. خلاص هات الله والو عمي ابراهيم كي نوليو نتحاسبوا. انا راقد هكذا. سبحان الله. يا زمار يا زمار فتاك. هيا مراد روح. شفت البالكون تدخل تجيب الخيط هذاك من الثقبه اللي درناه ورد بالك من الصبغه يرحم والديك. مع راس خاطيك. واش دحمان فريتوها؟ فريناها ما اليوم نتفرجوا. مراد رد بالك على السجاد صح وليدي. خاطرك يا خالتي زليخة ياك على بالك باللي انا مهندس في الفكاير هذوما. مهندس روح روح جبد الخيط روح. دحمان فريدة ويسنى باش تروح تطلع معاه الفريجيدير انت ومراد. راني سمعت روحي روحي ما روحي جيب لنا ال marteau. مالك ما تنساش روحك خوك ويسنى. على بالي. واش خلاص مرض؟ على سلامتكم جيتوا. هيا روحوا شربوا قهوتكم. كيما قلت التلفزيون تروحوا تشربوا قهوتكم. هيا صح اروح. هكذا احنا مرتين. ايه ساعتين ما جبتيها يما. ايه كنت نحوس عليه الدراري. حاولي التلفزيون. ما كاش لي منك. ما نقدرش انا نشوف ال dessin animé. ماشي دوك وليدي حتى يبرونشي واحد. نشوفوك شوية. ماشي دوك قلت لكم في الليل. فتيحه هي بنتي اديهم شربوا قهوتكم. هي ومعايا روح. هي ومن بعد نشعلوه. روح الكوزينة روح روح. بلاغل عليهم بلاغل. مراد يا اخي اليوم نقدروا نشوفوا التلفزيون في الليل. وخلاص هو صاي. صاي صح. على العشية حط انت هذا الواحد انا مبرونشي العشية. حط هنا. هاي يما. نعم. العشية انا مبرونشي بصح درك واحد ما يمسو. هاكي ال marteau. فوت قدام. على خير خالتي زليخة. سلامه وليدي سلامه. شكون اللي حاب يزيد خبز وزبده؟ انا. نزيد لك صابوسني قبل. هاك وها مادلين اللي يحب يزيد كلو باش من بعد نشعل لكم التلفزيون يا خي. تجبدي مليح يا طفله. هاني نجبد. يا ولد واش راك دير عند الباب؟ يما يما ورا بابا. واش كاين؟ واش تحب عند بابك؟ هاو توضى يصلي ولا تسيبو على ما نطلع frigidaire. Frigidaire télévision cuisinière واليوم فريجيدير. وهذو ربحوا في la loterie كل يوم يطلعوا حاجة. La loterie شكون ربح؟ شكون ربح؟ ما انت تحوس شكون ربح؟ هذاك اللي خرجتو من الميزيريا. ها يبقى دوك نردوا ليها دوك. انت تردوا ليها؟ ما ظنيتش. Bien sûr نردوا ليها. نردوا الميزيريا اللي كان فيها. تعرفي كيفاش؟ جيب لهنا هنا حوايج نقيين. هاي السربيته عندك. دار connaissance مع هذاك تاع الفوق. كي يجيب لي السلعة ليا. donc دار معاه connaissance donc رجع يتسمى لعب لي الغولة. يلعب لك الغولة. مش طارتك انت يا خاطر. جيب لي تليفون وراه تليفون. وري له انايا وراه تليفون. تليفون ها قدامك تليفون. بعدي بعدي. صار هكذا. افا فرصة. نرجعوا الكرافات هذايا. شوفي انا نحيلو شي مات يما هذايا. الو الو ليا غير يلعب لي هاد اللعبة هادي، تسمع يلعب لي الغولة هادي. الو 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 واش راك لاباس؟ بخير؟ اوه واش راكم بخير؟ روح روح شوية شوية. روح c'est bon c'est bon. لا باب على بالك ولا مش باب؟ راني نتسناك. يروح ولدي دوك نجي. لا عمي بوعلام. لاباس عمي بوعلام. ريتها؟ سبحان الله درت لك خدمة هاك تشوف. راني نشوف راني نشوف. هاني فهمتك. انا بعدك دحمان. روح من بعد تفتح من بعد من بعد. الاجتماع واش نتوما؟ كاين والو الشيخ. كاين والو، زقرين بعد. يما يعيط لك. ها على سلامتك. سلامة. واش الشيخ؟ لا شوفي. ايه ايه كن مهني كن مهني. هيا روح بدل حوايجك. شيخ روحوا تعشوا روحوا، هذاك من بعد هذاك امشي. خلوني. قاعد عمل ريح. هاك ورقة. دحمان دحمان. نعم الشيخ. الكاسكيطه اللي نهار هذه ولا؟ كنا حيها. هي راه شعلت التلفاز تلفزيون. شعلته الشيخ. وين ماشي؟ لا بلاصتك مني. من؟ قال لك روح روح. هيا الشيخ هيا حماية. الطبلة اللي شربت والله غير خلع نتاعك. ها شحال شريتها؟ اوه رخصها نتاعك واحد 95000. نوض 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 تبع خوك نوض نوض معايا الشيخ. نوض براسك راهي فارغة. ايه قال لك ارواح ارواح. شفت واحد الروجي. زريخة زريخة. اش كاين؟ اش بك قاعد هكذا انت؟ غلقي. ولا ال rideau. صح. يما روحي تقعدي مع خالتك. ايه اسمعي نوضي من هنايا. ناقل عليها وش بيك؟ جات في وجهي. هيا نوضي نوضي. مريم من قدامي. شهر شمس قدوم. هيا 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 اقعد اقعد. سمعت؟ شو صندوق العجب. شوف شوف ارسل. ها ها. Moi, le mien, c'est de me lancer dans les affaires. منين دبرت؟ Au prix où est l'argent. منا تقدر تبدل البلدان. شوف شوف استني. ها فرنسا. Au bœuf, au lapin, au saumon, à l'agneau. اسمعوا انتوما ما تطولوش. ها روحوا ترقدوا راك معين. ما تخافش الشيخ رانا هنا. الى سعيدة الشيخ. Merci, hein, parce que sans moi, elle allait s'échapper, cette coquine. Allez, allez, ma fille, savoir là-dedans, c'est j'y suis. السلام عم احمد. الله يسلمك بنتو. تاكسي. ما تعرفوني. هذا خويا راك نعم. هات شوف يا وكيف. ايه occupé دائما occupé انتوما occupé occupé. قانون يا خويا نحترم القانون. واش من قانون؟ طب طب قانون قانون. راك تشوف يا اختي قولي لهم occupé يقول لك طبطب القانون طبطب. انا نطبق القانون على بالك. ما قلنا وين؟ خارج المطار. المطار مع هاي تما كيف كيف. اي oui على بالك الكورس هاي غلات 30000 30000. خويا دير ال compteur واش خرج نخلص. ال compteur ما يتمشاش. كنتي compteur يتمشى وتي كاع فاسدين ما كاش البياسه. يسجيك خويا démarrer دوك نلحق ال retard. hop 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 justement. شوف واش تقول؟ ماركة. لا لا صح اخويا ما نشريش بالدينار. انا رايحة الخارج ونشري خويا. كما تحبي. صح انا نقول لك صح والله جات ولا عندي خواتاتي ولا العجوز برك لو كانت في الحياة الله يرحمها والله واحد ما يمسهم. bon خمي زعما ما لحقناش على كل حال. بسم الله. فرنسا فرنسا ولا باريس؟ لا لا باريس. باريس باريس في الليل تشوف الطاكسي واحد الشهرين شوف اللي داروا الطاك منا والله الطاكسي تحقيق باريس ما تعيا قدام باب تاعتي ديري. لا ما تصونيش بزاف. يرحم والديك، يعطيك الصحة. اه بلا مزية، مالا زيارة خفيفة ولا؟ 3 ايام ولا 4. لا غير ça m'arrange. علاش؟ انا قلت باش نعطيك شوية دراهم وتجيب لنا شوية سلعه. لا لا صح. نعطيك l'adresse خفيفة ماشي. لا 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 لا، كثر خيرك. نعطيك قهوتك. لا لا لا. devise. لا لا لا، صحة، أنا رايحة pour des soins, une affaire بالخف ونولي، ما نطولش. الله يجيب الشفاء، بصح شوفي كي تجاو نعطيك انا. والله ما تعرفي صلاحك. زيارة خفيفة rapide والله une affaire. زاد طيبة على الكوك راح تناسي. هاي جات واحدة أخرى. الحاج هيا. اربح اربح. هاي وين هاي تفضل. وين؟ زين. يا جماعة. مال الجزائر ها؟ اي وين؟ La Grande Poste. La Grande Poste في الوقت هذا l'embouteillage لهنا دوك. ما عليناش ما على بالك 15000 انت 15000 هي. 30000؟ ايه عندك في مزية انايا ساعدتك. روح اسيدي روح. والشكاير 3000 الوحدة ها؟ ايه اسيدي روح روح. هاي بسم الله. اتكلوا عليك الله. يتسمى ما سخنتش مليح. واش حال؟ كنت عمره ولا؟ قلت لي vacances. ايوا كنا نداويو. ربي يجيب الشفاء، الله يجيب الشفاء. يسلمك. بلاش خير هذو قاعد ايوا قلت لي؟ ايوا راك تبحث فيا ولا واش؟ ماهوش دواء شيرة، واش دخلك؟ كل شيرة واش كاين؟ الله يعاونك اسيدي. de toute façon الدنيا كاع راهي تبريكولي ماشي غير انت. سي محمد سوق وخلينا tranquille يرحم والديك. مش زعام حنا taxieurs كيما الحفافين نخدمو ونهضرو انا ما كان. فريد جابك ربي. فاطمة ديالنا ça va؟ ça va. لاباس؟ ça va. الحمد لله. بالك اليوم بعثت لك 10 باكيات. والله تاع 5 bravo t'es commercial كبير ها؟ واش ça va؟ زيد لي دروك. Bien sûr نعطيك كارتوشه كامل. في غرضك في غرضك باعها في غرضك. اسا دوك نجيب لك دراهم ما. راح يجيب. دخل هذا الدار. علاش انت واش راك دير هنا؟ دخل هذه الدار. حتى تعطيني الفاك. يا ربي. واش راك دير هنا؟ والو واش راك دير في داري؟ هتبني واش راك دير هنا؟ عمي عيسى عمي عيسى يعني عينيك صباعك. سي عيسى راك ما دير والو في بالك ماشي. واش راك دير هنا؟ فهمني واش راك دير هنا؟ عمي الحاج دوك عمي الحاج حجيت معاك هنايا الصرفة، حجيت معاك هنايا الصرفة. اصبر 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 اصبر. واش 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 ما تسلكوش انت وباباك ما تسلكوش نجيبكم الكرامطة تبردوبة والله يديك الهبية يا طفلة هيا صوبة ورا فاطمة ورا كي يا سيادي يا سيادي مسلمة مسلمين مكتفل يا سيادي. افتحوا البيبان افتحوا بيبانكم افتحوا بيبانكم خلوني نشوف خلوني نشوف يا سيادي يا سيادي. لا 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 خلعتي لا زيد زيد. واش كاين؟ شنو هاد الهم هذا؟ نسا شنو هاد هنا؟ تيشوفوا شوفوا واش تشوفوا؟ زهرهم. شوفوا زهرهم. هاتي يدك هاتي يدك. مسلمة مكتفة لكم يا سيادي مسلمة مكتفة لكم. سيادنا راضيين عليك سيادنا راضيين عليك. هرب الله، شكون هذه؟ يما. راضيين عليك يا خليقة. يماك. راضيين عليك. البيبان مفتوحين، البيبان مفتوحين، مفتوحين. مسلمين ومكتفين يا سيدي، مسلمين ومكتفين، مسلمين. يماك شو وفا؟ عندها بزاف، علاش ما على بالكش؟ مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين. هاكي معرفهم، هاكي انت معرفهم، هاتوا لي معروفي. مسلمين ومكتفين، مسلمين يا بابا. راضيين عليك، راضيين عليك، راضيين عليك. عشان نورك. اعطوني معروفي. هاك. مسلمة مكتفة، مسلمة مكتفة. مسلمين ومكتفين، راضيين عليك، راضيين. مسلمة مكتفة. كي تكمل قولي لها راني في الصالون، ياك؟ راكي رايحة، خلي يماك تختار. هاني خليتها. تيرجوهاش. شرع سليما في تطوير. ما تخلط ليش الريم مع الهوكارة؟ ليش خلط؟ فراد، فراد. وشنو؟ بداش دير لي الطابلة كيما هذه. نهار تجيب la sixième. هذا لو كان يربح ال sixième دير له طابلة دخان، ولو كان يدي certificat d'études دير له كيوسك. انت يا واحد الحمار كورس مع يماك مع النساء وغمها. قل لي، قل لي، أو قابل السومة. ايه 31 وراه موافق. صح، عطيني reçu signé. signé ولا شي ما وقتاش سينيتي انتيا؟ اختي تعرف ال signature نتاعي. يا وفيق بابا طرافيكات لا كنت واسو فيهم. وعلاش؟ انا نسرقو. ما تدخليش روحك. هاو جاك، هاو جاك. اسمع، هذا اللي عند الباب هذا يطلب عند السيمان. شكون هذا؟ هذا اللي قلتوا لي يا سلام سيهنا ولا؟ ها؟ هذا. عاودتنا في دحمان دوك يحبط لعنده. صح، شحال قلت لك كاين هنا؟ 700. 700. وعلى 700؟ هما في الحقيقة يعملوا 900. إيه. 31 شكارة ب 30000. إيه. بصح ديت الباي تاعي حقي. خصني ما نمدهم لك. حسنة. trafic تاع اش يضرب؟ ها؟ وتعرف يا شيخ ديال المؤسسة هنا الرمل، ال ciment، الياجور، الحجر، ما طلقين والو. عندي هنا في الدار. الحاجة زليخة ربحي شوية هنا، ربحي. أنا مشغولة. قول لي شحال حب يزيد ciment؟ قال لي نسحق 30 شكرة زيادة، بصح نقصي له السوم. لا لا ما نقصش، لا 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 لا. صح. يسلمك. وين ماشي؟ السيد اللي قدام الباب. مول ال ciment. مول ال ciment. تفضل. صح. دحمان، إلا يسحق la faïence وال carrelage قول لي. ما تنساش، إلا خصو الحديد قول لي أنا ثاني. روحي ديري لنا قهوة فتيحة. روحي بنتي، روحي ديري لنا قهوة. أيوا. فهميني دروك يا لالا، أنت من دخلتك هاد التجارة تاع ال ciment والياجور؟ وعلاش؟ شفتني حليت حوانت، هاني نبريكولي كيما أنت. تبريكولي. تبريكولي. صح، شحال دخلنا في العملية؟ شحال دخلنا؟ والله غير تضحك. اسمع، ال commerce نتاعي أنا. نتاعك أنت؟ أنا. مليح، كل واحد راه داير رايو في الدار، كل واحد راه بايع حق commerce. اسمع، أنت كاك تبيع في الحديد والموتورات، كاش واحد دخل روحو فيك؟ صح، أما لا تفهمتيني مليح. أولا المكان ما دخلك، وثانيا هاد التجارة نتاع ال ciment وتاع الياجور وتاع الدخان والشمة من اليوم خلاص. الشيخ، علاش دخلني في les affaires تاعها؟ يا عنده الحق، وشنو هذه خلاص؟ يعني التجارة اللي خارجة على القانون ممنوع. شيخ. أما دي أختك روحي تقعدي لها. شيخ، على حسابك أنت كيفاش راح تدخلوا في القانون؟ ها؟ سهل سهل. زليخة. شكون رب العائلة؟ أنت هو، وهو من بعد. أما لا القانون العائلي يقول اللي تاجر داخل وخارج البيت لازمو يخلص الغرامة. بصح أنت ما راكش دار الغرامة الشيخ، ها؟ اسمع، أنت ما تزقل الشيخ، ما غادي تبقى لك حاجة كاع ما على بالك بها، فهمت؟ أنت ويماك راكم تخلصوا الغرامة على الدخان اللي راك تبيع فيه ولا على ال ciment والياجور، لا. أما لا غادي نفهمكم. هي الدولة ما راهيش طايقة، ما عندهاش وقت. ما هي بالسيارات بلا douane بالداخل والخارج، قلت أنا نعاونها ولا هي مع الناس الغرامة. هذا انت راك تخلص الغرامة؟ لا لا، انتم تخلصونا اللايم لايم. مال هذا الشيء يسمى chantage. كثار sabotage. لا لا، ماشي bondage وتغلقوا فمكم خير، لا فهمتوا؟ اما لا، من اليوم راه عندكم 50%. شيخ، ما تحسبنيش كي العجوز انا، ما رانيش نخدم في الذهب وال ciment، من نجيب لك انا؟ ذهب. صار هكذا. اما لا، اسمع، انا نبيع الذهب بصح هو يبيع الغبرة. غبرة. La drogue. Drogue. ايه، يبيع la drogue. Drogue. الناس راهي دايخه وبغيت تدوخها. اسمع يا شيخ، هي ما تفرج بين الفارينه والبيكربونات تجي تامنها. Mais واش هذه؟ فهمني. الو، غير شوية شوية برك الشيره انا ما ها شيره كيف كيف 50%. اه non، اه شيخ ها. اسمع، هاي ما كان لا non، لا بابك لا شيخ لا والو، فهمت؟ عندك 50%. وكنت كنت تتكلم عن الديمقراطية هذه، ياك؟ كنت تقول دي احنا حرين. اما لا، شوف، الدخان ولا الشيره ولا الشمه كيف كيف 50%، وانت كيف كيف 50%. بابا، وكان تنقص لها شوية يما خاطر يتعاون فيك. اسمعي، انت روحي خلصي الغرامة في الكوزينه، هيا نوضي نوضي. انا تاني صح. روحي بنتي روحي. 50%. نعم صح، 50. ايه، ها ها، بلا هذا تاعنا. هذا تاعكم في زوج. صح، وهذا تاع من هذا؟ هذا خاطيكم هذا. أو خاطيكم. تاعنا هذا. اه، خاطيكم هذا. جيب لي 42، اعطيني 42. انا لك 42. سي بونام. اه الدكا، اه الدكا. 29، 30، 31، 32، راكي تشوفي فيهم راهم سوا سوا. محقق ما يخص والو. يا يما، هذه الخطرة الثالثة اللي راني نحسب فيهم. صح. اسمع انت، ال ciment والحديد خلاص؟ ايه، وراه طالب 31 طن زياده، بصح قال لك نهار الجمعة الشيخ. الله يبارك. هاك دراهمك. محسوبين. محسوبين محسوبين. اسمع، واش هاد الباكيات كامل؟ ال costume، قميصه وصباط. مسيو بدا يرمي الدراهم الطاقة. Ah bon، نرمي الدراهم من الطاقه؟ ها عندي اجتماع مع ناس الفوق، ها ربوا بالمال، بغيت لي نمشي حاب تاعنا. لا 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 لا، عندك الحق، هيا. روح دير البيت، انا غادي نحمم ونجي. اسمع انت، روح شوف السيد اللي باغي يجيب لي 31 طن، قول له يزيدني 35. 35 اخرى زياده، d'accord. اهلا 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 سي عيسى، مرحبا. لاباس؟ لاباس. اهلا سي عيسى. واش راك؟ اه. خير. قلقتوا ها؟ جيت شوية مؤخرا. اه، l'encombrement، واحد l'encombrement. شكون هذا يا سي بوعلام. واش راه يدير هنا؟ راه مشتري كما هو كما الناس اخرين. مشتري؟ نعم. واش يشري هنا؟ مشتري، واش يشري؟ هيا نوض نوض. اه، ماشي fréquentable. هيا نوض نوض. هيا على خير. Bon، ما يجوش هادو، tant pis. هيا قعد اكتب. Taxi، taxi. هيا هيا، حل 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 حل. تفضل يا سي عيسى. واش بك يا راجل هبل؟ نحي الشرمة. واش ما قلت لك هذا؟ بوه عليا بوه. نحيت لغمك برد قلبك. ويا انت كي عرفتي على شعرك، اش ما قلت لك انا؟ انا اللي قاعدة في الدار مانيش في الزنق. اي ما تعرفش تخدم؟ عيش شوية. وليه حشمت تخرج بلا شلاغم؟ يعني عريان انا. راه جيبي لي الصباط والصلاة. ما عليه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا من فضلك سي ابراهيم. ايه سي ابراهيم توفى الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. محمد هاك خلي هادو عندك الله يرحمه والديك. بصح طبلوات عند مرة. طبلوات؟ ايه مراد طبلوات تاع سي ابراهيم الله يرحمه، ما على بالش وين راحوا؟ ما عند الحفاف. صح اللي طالع الفوق انا. ايه روح روح شوف راه ما عند الحفاف، راك تشوف فيه وين راه. ذاك ال moustache هذاك هو، روح ليه. يعطيك الصحة بارك الله. لا مزية صح. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت هو الحفاف؟ انا عليه علاه. واش كاين هنا في الحومه؟ كل شيء راه مغلوق وما كاين حتى واحد. ام حزنين. لا سي ابراهيم الله يرحمه. الله يرحمه. Justement حنا جينا نشوفوه. لاخاطش المرة اللي فاتت جينا مع القور لهنا وتفاهموا معاه باش يدوا عليه الطابلوات. الحقيقة هما تفاهموا معاه ب 20 مليون. بصح ولكن انا قلت له زيدوا 5 ملايين هكذا ولات 25 مليون. 25 مليون؟ 25 مليون. على كل حال الا ما تقدرش حنا نروحوا نشوفوا عيالو. استنى استنى راجل استنى استنى استنى. صور هنا راهم موجودين. اصبر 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 اصبر. ادخل ادخل ادخل. هاي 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 اروح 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 اروح. طيب بالعقل برك بالعقل. هذا كان عزيز عليه بزاف بزاف، كان يحبه. بصح ماهوش في الحساب. كيفاش هذا ماهوش في الحساب؟ ايه ماهوش في الحساب، قلت لك ما هذا ما يحبوش القوال. غرديه عندك. غرديه. يا تعرفوا انتوما؟ انا نعلمك في الحانوت وخلاص. زريقه. واش كاين؟ مازال ما تعلمتش تسقمها وحدك. ما باش تطلع الحبوبه تاعك. استنى. ها هكذا. ها هاي هاي. اسمع. ما تروحش الدفينه تاع سي ابراهيم. اذا ما رحت فينا انا دروك الطيارة كي ندير؟ ايه كما جيب لي الفاليز، روح جيب لي الفاليز. فتيحه فتيحه. يا روشي يا ازرب ازرب وراح هم رايحين يهبطوه. ازرب ازرب. ايه زعما بابا ما تنساش تروح للدفينه تاع سي ابراهيم. الدفينه كي ندير لك سم روحي les affaires التليفون les rendez-vous ما نقدرش يا بنيتي. يا حبابا كيف نديرو عيب. شوفي يماك تروح تعزي وقولي لدحمان يروح معاهم للدفينه. يمي الله يرحمه بنيتي الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. واش راك تواسي؟ وين راك رايح؟ اللي مطبق ماكش رايح للدفينه انت ولا؟ ايه oui الله يرحمه ويوسع عليه. انا الله يرحمه مسكين. ما نقدرش. ما نقدرش تعرف دخلات وخرج les affaires بزاف. شغلات شغلات. بونكا ادخل بونكا خرج بونكا ادخل بونكا خرج بونكا. وانت تروح روح. تروح والطبله واش كيفاش؟ نخليها عند سي محمد. محمد؟ ايه. سي محمد عنده confiance ولا؟ ما تخافش عليها ما عنده ما يصرى لها. خويا نخاف انا نخاف اسي نخاف. وشوف شي واحد يروح في بلاصتك ما نعرف انا. حتى في الحسنات تحسدونا دوك انتوما. خلاص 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 اديها معاك. نبيع. لا لا يعطيك الصحة. ايه نديها معايا. انا مع سي ابراهيم نروح للدار الاخرى سمعت؟ صح. يرد بالك خاصو على خير. سلامة. الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه ويوسع عليه. شغالات كان ناس ملاح هو. ناس ملاح. شغالات ايه شغالات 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 شغالات. يا مراد مراد واش كاين؟ اجرب. انا جاي. احمد واش كاين؟ لا تبكيش، الله يرحمه الله يرحمه. اش بغيت دير؟ البارح كان هنا اليوم ما بقاش. دايم الله. وكاع نموت الشيخ. دايم الله. شوف قبل انت معاهم شوية هنا في الجنازة. انا ماشي. ما تحضرش الدفينه؟ لا عندي دفينه تاع ولد عمي. ولد عمي؟ وين جنازه؟ لا هذا ولد عمي جديد ما تعرفوش انت. جديد؟ شوف قابل انت هنا وانا نقابل لهيه. ها؟ فهمت الشيخ. روح. نتكل عليك. روح الشيخ. الله يرحمه. دايم الله. يقول لك عندي فينا اخويا. مراد مراد هكاك الريحة قول من عندي. صح. راح طب مليح. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا دحمان اروح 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 طبق معي الطبلة اروح. واش قاعد يحكي بوين؟ ما كاين والو. وثاني ما يجيش. ها؟ روح روح روح. انا ما جيت. ما سمعتش معلم قبيلة واش قال لي؟ واش قال لي؟ قال لي تحب تريد ولا ما ضربها ضربه لنا. انا دحمان انا غولو. يا اخي ما علاش انا محمد انت ما تجيش. راك سمعت معلم بودك يا خويا عبد الرحمن. كيما سي عيسى على بالك واش قال لي؟ واش قال لك؟ قال لي شوف واحد يروح في بلاصتك. معلم محمد صح مختار. هاي هاي صح صح الله في راحتك. لا اله الا الله. الجن وراس امك. بسم الله بسم الله. عايش بعد. لا اله الا الله رسول الله. دور الجن احمد وين راح نغش؟ غشي ما صارش بينا المختار، رانا غير حنا هنا. احباب ربي وين راحوا؟ حفيظ يا حفيظ. يا احباب ربي يا احباب ربي وين راكم؟ على من تحوس؟ على احباب ربي. ما يسكنش لهنا يا روح. هيا شفت يا وقال لك ما يسكنش هنا. رفد رفده مختار. هاي هاي الحفاظ انت ما تجيش. انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي. اسمع. شكون هذوك اللي داو الطابلوات تاع سي ابراهيم؟ هذوك كور. اذا سي ابراهيم حي فاهم معاهم باعهم لهم. اسمع هذه هي. انت ما راكش تلعب في اليوم باش المخلوقه هذه. انا نلعب اليوم باش. انا نعرف. عطاو لي 5 ملايين هم هنا. واش هادو 5 ملايين؟ طابلوات تاع سي ابراهيم باتهم 5 ملايين. سبحان الله يكذب والله. راك sûr؟ هم هنا واجدين. دوك نعطيهم لك بدهم مخلوقه. لا لا خلي لهم بعد نولوا من الجنازة طيح بهم. صح صح صح. لا روح مراد روح. انا غير مليح عندي يديرك الصوار دغري. لا ما تخممش ما تخممش ما تخممش. اي اي بالعقل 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 بالعقل. لا اله الا الله محمد رسول الله. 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 عيسى. ولا هذا ولا. حضرات المتصلين على شركة الخطوط الجوية الجزائرية والمتوجهين إلى فرانكفورت على رحلة 2070. أرجو منكم أن تتقدموا إلى المنزل. Passagers étrangers à destination de Francfort sur vol 2070. Veuillez vous présenter l'appartement.